السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحلقة ديال اليوم هي كيفاش يمكن لك تزاول المهنة ديال الاستيراد والتصدير. باش يمكن لك تزاول هاد المهنة ديال الاستيراد والتصدير في المغرب، يمكن لأي واحد فيها يمارس هاد المهنة، يشري ويبيع السلعة اللي بغا مع الخارج بشرط أنها ما تكونش من الممنوعات. مزاولة هاد المهنة عندها شروط. هادشي علاش درت هاد الحلقة، باش نوصل لكم المعلومات اللي يمكن لها تفيدكم في هاد النوع من التجارة. إلا بغيتي تمارس الاستيراد والتصدير لابد ما تكون مقاولة أو شركة. تقدر تكون مقاولة ذاتية، مثلا التاجر اللي عنده سجل تجاري والوثائق اللي مطلوبة لهذا الغرض يمكن ليه يستورد ويصدر. إذا باش تمارس هذا النشاط لازم تكون عندك رؤية واضحة للسلعة اللي غادي تشري من الخارج، من عند من غادي تشريها، وهاد السلعة لمن غادي تبيعها في المغرب، وإلا كنتي غادي تصدر للخارج لمن غادي تبيع في الخارج، لأن هذا هو المهم. وإلا كنتي تمارس البيع والشراء في المغرب في سلع معينة اللي تجي من الخارج ولكن تشتريها من عند مستورد، راه غالبا ما تتقام عليك أغلى من إلا جبتيها أنت من الخارج. لذلك التجارة مع الخارج تكون مربحة بشرط تمارسها بحذر وتاخذ الاحتياطات اللي مطلوبة. مهنة الاستيراد والتصدير لامبور اكسبور تتكون فعالة إلا كانت عندك علاقات في الخارج مع ناس ثقة اللي تيسهلوا عليك النشاط التجاري مع الخارج. اش من وضع قانوني او نوع ديال الشركة اللي غادي تختار؟ شركة الاستيراد والتصدير يمكن تكون على شكل اوتو انتربرونور اللي تنسميوها بالعربية المقاول الذاتي، لان هذه الوضعية الا ان هذه الوضعية ما تسمحش لك باش تفوت المبيعات ديالك 50 مليون سنتيم، اي 500 الف درهم بالسنة. اذا الا كان باستطاعتك تفوت هذا المبلغ خصك تختار نوع اخر من الشركات. يمكن لك تختار SARL سوسيتي انونيم ا ريسبونسابيلتي ليميتي، اي شركه ذات مسؤوليه محدوده، او SAS سوسيتي بار اكسيون سامبليفي، شركه باسهم مبسطه، او سوسيتي انونيم اللي هي شركه مجهوله الاسم الا كانوا المساهمين في راس مالها كتار وراس مال ديالها المبلغ ديالو كبير. من بعد ما تكون اختاريتي الوضع القانوني ديال المقاولة ديالك، خصك تختار التسمية التجارية ديالها، هي لا دينوميناسيون كوميرسيال اللي تتحصل عليها من لومبيك المكتب المغربي للملكية الصناعية والتجارية. من بعد ما تحصل على التسمية التجارية ديال المقاولة، جا الدور على راس مال الشركة والمسير لو جيرون، واللي غادي يقرر فيهم الشركاء والمساهمين في إطار جمع العام لاسومبلي جينيرال، وغادي يكونوا مكتوبين في لي ستاتيو اي في النظام الاساسي ديال الشركه، اللي خاص يكون فيه ايضا نوع الاستيراد والتصدير اللي غادي تمارسوا الشركه، وكيفاش غادي تسير الشركه والحسابات البنكيه ديالها، وامور اخرى تتعلق بالتسيير ديال الشركه. من بعد لي ستاتيو خصك تبلوكي راس المال ديال الشركه عند البنك، البنكة ديالك تتبلوكي مبلغ راس المال في حساب خاص لهذا الغرض، وتتسلم ليك شهادة بنكية ديال البلوكاج ديال راس المال، سي لاتاساسيون دو بلوكاج دو كابيتال. وهاد الشهادة تدفعها مع الوثائق الأخرى باش تأوروجيستري الشركة، تسجلها، أي مع الشهادة السلبية اللي هي سيرتيفيكا نيجاتيف. دونك تدفع مثلا شهادة البلوكاج وغادي تدفع الوثائق الأخرى، ومن بين هاد الوثائق كاينه سيرتيفيكا نيجاتيف اللي تتسمى بالعربيه الشهاده السلبيه اللي تتخص التسميه ديال الشركه، وكذلك النظام الاساسي ووثائق الهويه ديال مسير الشركه بحال كارت ناسيونال ديالو الى غير ذلك. هذا الملف خاصو يتسجل عند المركز الجهوي للاستثمار، وكذلك خصك تسجل الشركه في المحكمة التجارية والسجل التجاري ومديرية الضرائب وصندوق الضمان الاجتماعي. إذا الملف خصو يتسجل عند المركز الجهوي للاستثمار، وكذلك الشركة خصها تسجل في المحكمة التجارية والسجل التجاري ومديرية الضرائب
وصندوق الضمان الاجتماعي. ومن بعد غادي دير اعلان ديال تاسيس الشركه في جريده رسميه. ولكن باش يمكن لك تزاول الاستيراد والتصدير لازم تسجل عند اداره الجمارك باش يكون عندك رمز الجمركي كود امبورطاتور، اللي بلا هذا الرمز ما يمكن لكش الاشتراك في البورتنت. هاد البورتنت اللي هي بلاتفورم اللي لازم تدوز منها باش يمكن لك تستورد وتصدر، لانه لازم عليك تديكلاري كل البضائع اللي غادي تستورد وغادي تصدر، وهاد لا ديكلاراسيون تدوز على بورتنت. من بعد هاد الوثائق غادي ندخلو للصح، لانه لابد خصك توجد المقر اللي غادي تستوكي السلعه ديالك فيه. غادي خصك ايضا تموين بنكي التجاره ديالك. غادي خصك تتعامل مع النقل، مع اللي غادي يتكلف لك بالديوانه لمرور البضائع. والمهم من هادشي كامل هو الزبناء. كيفاش غادي تلقى الزبناء ديالك اللي هما في الخارج او اللي غادي تبيع لهم، ولا الممولين ديالك اللي غادي تشري من عندهم. وشنو هي المخاطر اللي خصك تفاداها من ناحيه السلعه او الخلاص ديالها. هادشي كله غادي نتكلموا عليه في حلقه قادمه ان شاء الله. تنتمنى هاد الحلقه تكون عجباتكم، وتتمنى انكم تدعموا القناه ديالي بالاشتراك وباللايك وبالبارطاج. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.